السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم مع أم أسيد جيتكم بالطريقة اللي ندير بها الحميصة تاعنا. نبدأ على بركة الله. لهنايا البنات راه عندي الحميصة كما راكم تشوفوا راها في الماء. انا لهنايا نفخها ليلة قبل، صافي في الليل درتها، واليوم راني معكم في الصباح. نديروها. البنات لهنايا اللي يبغي لهنايا النوعية تاع الحمص تلعب دور. من الاحسن كي تبغوا تشرو نوعية من مليحة اللي طيب لكم. كاين نوعية اللي ما طيبش، دير لها واش دير لها ما طيبش. نتوما كي تروحوا تشرو هيا قولوا لمول الحانوت، قولوا له بلي حنا نحوسوا على اللي تكون مليحة، هو يقول لكم المليحه واللي ماشي مليحة، وتجي باينة المليحه، تجي الحبة تاع الحمص تجي كبيرة، واللي النوعية ماشي مليحة تصيبيه غير صغير موش مليح، هذاك ما فوقو ويجي موش بنين، ما يجيش بنين. لهنا البنات الحمص كي تجيبوه رنخوه ليلة من قبل، الا درتوه الصباح خلوه حتى لليل طيبوه، ولا درتوه في الليل مع الصباح طيبوه. انا لهنايا الحمص ما درت له والو، درت غير الماء وفرغت عليه الحمص وخليته بات. دروك لهنايا البنات راه كيما راه حاجة ما درتهالوش، نروحو نرمي هذا الماء ونعاود ندير له ماء واحد اخر على جال باه يروحوا les gaz. ها هو البنات الحمص بعد ما بدلت له الماء الاول كما لاحظتوا شغل يكون صفر، وهذا لهنايا نغرس السمرة هنا، هذا وين رانا نغسلو فيه. نجيبوه كيكوطه، لازم كيكوطه البنات باه يطيب لكم وما يديلكمش وقت في الطياب. الا درتوه بلا كيكوطه يديلكم الوقت في الطياب. هاوليك لهنايا انا نشلل الحميصه تاعي، والكيكوطه ثان الا كانت كبيرة ديروا كيلو تاعكم ولا شعبه ديروا، الا كانت الكيكوطه صغيرة غير ما ديروش الكيلو parce que راح يفيض لكم. الماء عادي نديروه بارد ولا دافي ولا ما يهمش، انا normal ندير بارد، ماشي بارد بارد بزاف، ماشي سخون من الروبيني يعني. هاي الحميصه تاعي كيما راكم تشوفوا راهي في النصف، نزيدوا لها الملح باش تجي بنينه، نغلوها بالملح. نجيب الماء ونوليكم البنات. ها هي البنات ملي فرغت الماء نزيدوا لها شوية. ها هي البنات الحميصه تاعنا بعد ما درت لها الماء كما راكم تلاحظوا الكوطه ما نعمرهاش بزاف، parce que نعمرها راح تبدا تفيض لي. لهنايا ندير غير خلي شوية ما نعمرهاش بزاف، نغلق عليها ونخليها طيب حتى تدي وقت شوية في الكيكوطه. الحمص يدي الوقت، نخلوه واحد 20 واحد نص ساعة هكذاك، ونعاودو نفتحوه ونشوفو لولا طايب ولا لا. الا صبناه ماهوش طايب نعاودو نغلقو عليه ونخلوه يزيد يطيب. ما تغفلوش على الماء نص ساعة وفتحوها، بس قادر تنشف لكم الماء، لازم نص ساعة وعاودوا طلعوا عليه. الا صبتوه ناقص من الماء زيدوا له الماء. كي تسيبوه ناقص وتزيدوا له الماء البنات كي يكون غلي ما تزيدولوش ماء بارد شغل يعاود يجلس لكم، زيدوا الماء سخون، يكون سخون. انا راح نديرو يغلي وكي يطيب نرجع لكم البنات. انا رجعت لكم البنات بعد ما طاب لنا الحمص. هاوليك خذا لي الوقت انايا واحد قريب ساعة هكذاك، بصح كي طاب زبدة. شوفوا البنات وبنين parce que فيه الملح. البنات انا لهنايا بعد ما طاب لي درتو في الكسكاس، خليته نشف لي مليح، هبط منه كاع داك الماء. عاود درتو لهنا في الباسينه كما راكم تشوفوا، وجبت لهنا porte-manger باه نديرو في المجمد. البنات انايا ما نخدمش ب les sachets، ما نديرش الساشيات، parce que بديت كي ندير في les sachets ونديرو في المجمد، كي نجي نجبد الساشيات تتقطع لي. لقيت انايا هذو les porte-manger احسن، ندير في les porte-manger كي نحب نجبد ما نلقاهم لا زعما متماسكين لا والو، نجبد عادي وندير نحي واش راني محتاجه وندير، parce que المجمد عندي ماهوش من دوك اللي يدير la glace بزاف تاع la vapeur. صافي normal. نتوما تحبوا ديروا في les sachets ديروا في les sachets، انا ندير هكا في ال porte-manger، نعمر ال porte-manger تاعي ونغلق عليها ونخلي عبر ما نطيب وندس، كي نحتاج نعاود نجبد. ان شاء الله البنات تكون عجبتكم الطريقة، ان شاء الله كنت خفيفة عليكم. نقول لكم في الاخير تبقوا على خير، نتلاقاو في فيديوهات قادمة ان شاء الله، وصفات اخرى ان شاء الله، تدابير ثان ان شاء الله. اللي يحب يبقى يشوف في الوصفات تاوعي ما عليه غير يدير لي متابعه، نبدا كل ما نطلع حاجة جديدة يشوفها. في الاخير نقول لكم تبقوا على خير ومع السلامة البنات.